طبعا احنا كلجنة مجتمعة 7 أشخاص موجودين في هذا المقر. مهمتنا إصلاح ذات البين، واحنا مهمتنا الأساسية انه ننهي كافة المشاكل اللي موجودة سابقا ولاحقا بالمنطقة. فطبعا من خلال وجودنا من 7 سنوات حتى الآن احنا حلينا مشاكل كثيرة يعني بالمجتمع، منها جرائم قتل، ومنها تجارية، ومنها صناعية، ومنها حوادث سيارات، ومنها بيع وشراء أغنام أو أبقار. نحن نطلب الجهتين دائما عملنا جماعي مو فردي. نعتمد على القرار الجماعي في قراراتنا اللي نحن نتخذها حول هذه المواضيع. عندما تجينا شكوى من شخص نجمع الطرفين، ناخذ أقوال الطرفين، نصل لحل وسطي بين الطرفين، إما بدفع المبلغ إذا كان مادي نقدا، إذا كان صاحب المدان في عنده إمكانيات، وإذا في عنده تقصير ممكن إحنا نقسط المبلغ ونحل المشكلة على أساس صلح، يعني مو على أساس قسري. نحن ما نخصم أحد، ومن بدء عملنا وحتى اليوم ما ضغطنا على أحد ولا خلينا واحد يشعر إنه نحن عم نتخذ قرارات فوقية يعني أو قسرية. فعملنا اسمه صلح، والصلح سيد الأحكام. القضايا اللي وردت إن خلال هذا الشهر الماضي 46، المنجز منها 45، وحدة أصبحت مؤجلة فقط. نحن مهمتنا تحقيق العدالة الاجتماعية في روج آبا. هاي المهمة الأساسية، تحقيق العدالة الاجتماعية حتى ما يكون إنسان ظالم أو مظلوم بين عمان 2 أولاد عم، يعني هذا قتل من هذا وهذا قتل من هذا. وأخيرا ايش قدر عمر القضية؟ عمر القضية أكثر من 20 سنة، وهي ماشية لبين ما وصلنا لحل نهائي. صالحنا الطرفين وطلعوا الكليات يعني راضين، وفرضنا على الظالم موضوع مادي، وانتهى الأمر ببساطة. احنا نتمنى كلجنة صلح، مجلس صلح بالمنطقة، انه ما يكون عندنا مشاكل، ونتمنى من كل الناس الموجودين بمنطقتنا انه يوصلوا لحل رضائي بدل الحل القسري، ودائما يستعملوا عقلهم، لانه اللي بيستعمل عقله مو مثل اللي بيستعمل ايده. الايد للبطش لكن العقل للحكمة. فنحن نتمنى من جميع المجتمع انه يستعمل عقله من خلال حل المشاكل.